وسمعتوا باللي تقال تبغي اللي قريب ليك وتكره عدوك، ولكن انا كنقول لكم بغيو عديانكم ودعيو مع هادوك اللي كيتعداو عليكم، باش تكونوا ولاد باكم اللي في السماوات، حيت هو اللي كيشرق بشمشو على القباح والملاح، وكينزل الشتاء على اللي كيديروا الخير واللي كيديروا الشر. حيت الا كنتو كتبغيو غير اللي كيبغيوكم، اش من اجر عندكم؟ واش ماشي حتى مالين الضريبة كيديروا بهذا الشيء؟ وإلا كتسلموا غير على خوتكم بوحدهم، باش نتوما احسن من الاخرين؟ واش ماشي حتى اللي كيعبدوا الاصنام كيديروا بحال هكا؟ ايوا كونوا كاملين كما باكم اللي في السما كامل.